صباح الخير عليكم بنات، صباح النور، صباح الخير. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بصحة هانيه. انا والله غير ça va الحمد لله. البنات انايا راني كما يقولوا شوية عيانه، c'est pour ça ماهيش نبان لكم في les stories، وعلى بالكم كي نكون ال moral zéro ويكون يعني عيانه physiquement ما نحبش نجيكم بالطاقة السلبية. البنات اليوم نضت نفضت الغبرة على روحي، نقيت الدار bien comme il faut وسيقت، donc مسحت الغبرة et tout سيقت، وحبيت نوريكم l'astuce اللي نديرها مع ال produit تاع l'Orage. البنات بيدون تاع النشاف تاعي ندير فيه قطرة من هاد désodorisant تاع l'Orage، كنقول لكم تخلي الدنيا مفحفحه الله الله، وتخلي يعني الريحة هذيك في كامل ال coin bien. ومن بعد لحقني هاد ال brunch هذا، شوفوا شهيتكم في الجنة البنات، sucré salé شحال بنين وشحال متحوف vraiment يا البنات، يعمر العين. وهذا ال plat هذا il est immense، كبير بزاف البنات، فيه كامل les variétés اللي يعني حبيتهم، donc حاجة بزاف شابه. Ce qui est bien c'est que بنينه، وكل حاجة راكم تشوفوها هنايا c'est حوايج يعني اللي تطيبهم ولا ماكله يطيبها بيديها، و bien sûr très propre، très professionnel. عندهم l'équipe تاعهم اللي يديروا la livraison وتلحقك fraîche، كان لحقتني سخونة vraiment تولول. وكما راكم تشوفوا البنات، donc هاد ال plat هذا كيما انايا قلت لها راني حابة pour 6 personnes، donc دارت لي على حسب 6 personnes، mais لا حبيتو نتوما moins ولا plus دير لكم ال plat على حسب les nombres de personnes اللي عندكم. وحبيت نقول لكم باللي تقدروا ديروه même vraiment الله يبارك. وهنايا البنات درنا un gros dodo انا وليليان، ومن بعد كي نضنا حبيت ندير لكم unboxing تاع هاد العباءة هذه. لحقتني هاد العباءة مع هاد le mot هذا بزاف، vraiment ça m'a touchée. والبنات العباءة تاعها كيما راكم تشوفوها هاي لك هنايا portée بزاف شابه، donc merci beaucoup اختي العزيزة. وبعدها البنات بعثوا لي ال restaurant تاكيروس، vraiment يعطيكم الصحة هنيتوني من العشاء. بعثوا لي هاد les tacos بزاف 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 بنان، les hamburgers تاعهم البنات تاني بزاف بنان، و vraiment يعني حنايا déjà كنا رحنا له انا وليليان و tellement تشهيتو et tout بعثوا لنا، donc n'hésitez pas تروحوا تكوموندي ولا كان حبيتو تاكلوا des tacos بزاف بنان. وهنايا البنات تاني زادوا لنا les desserts تاعهم aussi، درناهم في فريجيدير، كنقول لكم واحد البنه ما تندموش عليها. صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا surtout مهنيين، ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحة. انا والله غير ça va الحمد لله. البنات كما راكم تشوفوا نضت الصباح، الدار كانت نقيقيه كما خليتها البارح، وسمحوا لي ندير لكم des stories vraiment vite fait، mais يعني ان شاء الله نولي بقوة باذن الله، une fois برك ال moral يستابيليزا شوية. donc البنات نوض خملت bien واش كان يعني مخرب البارح في الليل، حليت واقي باش تهوى شوية الدار، و bien sûr راكم على بالكم بلي اليوم الجمعة، donc اليوم الصلاة ونقراو القران باذن الله. وراح يجيني عشية واحد الانسان، واحد ال bambino اللي نتوما توحشتوه، هو جايني ان شاء الله، ومن بعد نوري لكم. الماء ما كاش كي العادة العوايد، واش قلت خلي الماء نتسناه يجي ونروح نشرب قهوتي. كليت دلاع، حبيت ناكل الدلاع وشربت شوية حليب، وقلت نتسنى ليليان تاني تنوض باش يعني نحط لها القهوة تاعها et tout. واليوم راني حنطيب الطعام، donc restez branchés في la journée تاعنا تاع نهار اليوم، وقولي نتوما واش طيبتوا.